كم مرة حصل بينك وبين شريكة حياتك مشكلة وانت في الاخر قلت انا مش فاهم هي عايزة ايه، او هي قالت هو مش حاسس بيا؟ الغريب ان ساعات الاتنين بيكونوا بيحبوا بعض فعلا ومحدش فيهم عايز يأذي التاني، لكن برضه كل واحد بيخرج من الخناقة وهو مقتنع ان التاني مش فاهمه. وهنا السؤال، هل المشكلة اننا ما بنعرفش نتكلم ولا اننا بنتكلم بس كل واحد بيسمع الكلام من زاوية مختلفة؟ خليني اقولك ان جزء كبير من مشاكل الجواز مش بيبدأ من قلة الحب، لكن بيبدأ من سوء الفهم. طب ازاي ده بيحصل؟ هقولك، بس قبل ما اقولك ما تنساش تتأكد انك عامل لي فولو وسبسكرايب علشان دايما توصلك الحلقات ونقدر نستفيد مع بعض. يلا بينا نبتدي الحكاية. اول حاجة، الحب لوحده مش كفاية. انت ممكن تكون بتحب مراتك جدا وانت ممكن تكوني بتحبي جوزك جدا، لكن ده مش معناه انك عارف ازاي تحب الشخص ده بالطريقة اللي هو محتاجها. ودي نقطة مهمة جدا، لان كل واحد فينا عنده تعريف مختلف للاهتمام. واحد شايف ان الحب يعني انا بشتغل طول اليوم علشان اوفر لك حياة كويسة، والتاني شايف ان الحب يعني انا عايزاك تسألني يومي كان عامل ازاي. واحد يقول انا موجود وقت ما تحتاجني، والتانية تقول بس انا محتاج احس انك موجود معايا حتى وانا مش محتاجة حاجة. وهنا تبدأ المشكلة. الراجل بيقول انا بعمل اللي عليا، ودي من اكتر الجمل اللي بنسمعها في العلاقات. وهي تقول بس انا مش حاسة انك بتحبني. وهنا الراجل بيبقى مستغرب، امال انا بعمل ايه كل ده؟ بشتغل وبصرف وبتحمل مسؤولية وبحاول احل المشاكل. لكن الزوجة ممكن تكون شايفة ان كل ده واجبات طبيعية، وان الحاجة اللي ناقصاها هي الاهتمام والتواصل والقرب. وده مش معناه ان الراجل مقصر بالضرورة، لكن معناه انه في فرق بين انك تعمل حاجة من وجهة نظرك وتعتقد انه ده حب، وان الطرف التاني يستقبلها كحب فعلا. ونروح للجانب التاني، الست تقول انا بتكلم علشان تحس بيا. الزوجة ممكن تقول انا تعبانة، انا مخنوقة، انا مش مرتاحة. الزوج يسمع الكلام ده ويبدأ يدور على حل. طيب نعمل كذا، طب جربي كذا، طب ليه عملتي كده من البداية؟ هو شايف من وجهة نظره انه بيساعد، لكن هي ممكن تكون محتاجة ابسط من كده، انه يسمعها. مش كل شكوى محتاجة الحل فوري. احيانا الشخص بيكون محتاج يحس انه مفهوم قبل ما يكون محتاج لحل. طيب هل الكلام ده معناه ان كل الرجالة كده وكل الستات كده؟ طبعا لا، ودي نقطة مهمة جدا. ما ينفعش نقول كل الرجاله كذا ولا نقول كل الستات كذا، لان البشر مختلفين. لكن في انماط شائعه بنشوفها في العلاقات، والهدف من كلامي اننا نفهم الاختلافات دي، مش اننا نحط بعض في قوالب. نروح للمشكله الاخطر، ان كل واحد بيحاول يدافع عن نفسه. تعالوا ناخد موقف بسيط. الزوجه تقول انت ما بتقعدش معايا، والزوج يرد يعني انا طول اليوم في الشغل ومقصر كمان. هي تقول له انا ما قلتش انك مقصر في الشغل. هو يقول امال بتقولي ايه؟ هي تقول انا بقول اني محتاجه لك. هو يحس من جواه كانها بتقول له انت زوج فاشل، وهي كانت تقصد انا مفتقداك. شايفين المشكله فين؟ الجمله خرجت من مكان ووصلت لمكان تاني خالص. طب احنا ليه بنسمع الهجوم حتى لو ما فيش هجوم؟ لان الانسان لما بيحس انه متهم غالبا بيدخل في وضع الدفاع. بدل ما يسال نفسه هي محتاجه مني ايه، يبدا يسال ازاي اثبت اني مش غلطان. وده بيغير اتجاه الحوار بالكامل. فبدل ما نحل المشكله بنبدا نحاكم بعض. في قاعده مهمه جدا في الخلاف واحفظوها كويس، قبل ما ترد على كلام شريكك اسأل نفسك الأول هو قال ايه وايه اللي انا فهمته من كلامه. الاتنين مش دايما واحد. خلونا ناخد مثال. انت ما بتسألش عليا، انت من جواك ممكن تسمعها انت زوج سيء او مقصر، لكن ممكن يكون معناها انا محتاجة اهتمام منك. الفرق بينهم كبير جدا. طيب هتقولي اتعامل ازاي في المواقف دي؟ اول حاجة اسمع علشان تفهم مش علشان ترد. لما شريكك يتكلم ما تجهزش الرد في دماغك وهو بيتكلم. اسمع وبعدين قول انا فاهم ان اللي مضايقك هو كذا، ولو كنت اللي فهمته غلط هو هيصحح لك. وده احسن بكتير من انك تبني رد كامل على حاجة انت اصلا ممكن تكون فهمتها غلط. اسأل بدل ما تفترض. بدل ما تقول لها انت اكيد كان قصدك تجرحيني، قول انت قصدك ايه بالجملة دي؟ ايه اللي خلاكي تحسي اني مش مهتم؟ السؤال بيفتح باب الحوار، لكن الافتراض بيقفله. جربي تتكلمي عن احتياجك. بدل ما تقولي انت ما بتحبنيش قولي له انا محتاج احس اهتمامك اكتر. بدل ما تقولي له انت اناني قولي له انا محتاج احس ان احتياجاتي مهمة عندك. لاحظ الفرق، الاولى اتهام والتانية بشرح احتياجاتي. حاجة مهمة جدا ما تعملوهاش وقت الخلاف، اوعوا تستخدموا التاريخ او الماضي في كل خناقة تحصل ما بينكم. يعني مثلا من اسوأ الحاجات اللي الناس
بتعملها، انت عملت كذا سنة 2019، انت عملت معايا كذا لما كنا في مصيف السنة اللي فاتت، وفاكر لما عملت كذا واختك قالت كذا وامك عملت كذا، وانا اصلا من اول الجواز وبتحصل معايا حاجات وبعديها وساكتة. الحركة دي من الحركات اللي بتبوظ اي خلاف. احنا مش في محكمة، ولو بنتكلم عن مشكلة النهاردة يبقى خلينا نتكلم عن مشكلة النهاردة وبس، لان كل مرة بنفتح فيها ملفات قديمة الخلاف الحالي بيتحول لحرب. وفي قاعدة تانية يا ريت تركزوا فيها، ما تحاولوش ابدا وقت الخناق انك تكسب الخناقة، ودي يمكن اهم نقطة في الحلقة. لو انت كسبت الخناقة وخرجت مراتك مكسورة، او انت خرجت جوزك حاسس بالاهانة، اسأل نفسك سؤال مهم: انت كسبت ايه لما كسرت او اهنت الطرف التاني؟ في الجواز مش مهم مين كسب النقاش، المهم ان احنا نحافظ على العلاقة وما نخسرش بعض. طيب هتقولي هو الحياة بقى المفروض تبقى مثالية واحنا لازم نتفق على كل حاجة؟ طبعا لا، وده مفهوم ناس كتير بتفهمه غلط. العلاقة الصحية مش معناها ان الاتنين بيفكروا بنفس الطريقة. ممكن تختلفوا في الفلوس، في تربية الاولاد، في طريقة قضاء وقت الفراغ، في التعامل مع الاهل، في الشغل، في كل حاجة تقريبا. لكن المهم، هل هنقدر نختلف من غير ما نهين بعض؟ هل هنقدر نسمع بعض؟ هل هنقدر نوصل لحل وسط؟ ولا كل اختلاف بينا بيتحول لمعركة اثبات مين الصح؟ طيب امتى الخلاف يكون طبيعي؟ الخلاف الطبيعي موجود في اي علاقة، لكن في فرق بين انا مختلف معاك وبين ان انا بكرهك، بين ان انا مختلف مع تصرفاتك وبين ان انا شايفك شخص سيء، بين ان انا زعلان منك وبين ان انا عايز اعاقبك. الخلاف عمره ما كان المشكلة الاساسية، لكن طريقة ادارة الخلاف هي اللي بتحدد اذا كان الخلاف هيقربكم من بعض ولا هيبعدكم. وفي حاجات ما ينفعش نقبلها باسم الخلاف، وهنا لازم نكون واضحين. الإهانة المستمرة مش خلاف طبيعي، والتهديد والعنف والتحكم الكامل في الطرف التاني والإذلال والتخويف والخيانة المتكررة عمرها ما كانت تحت بند الخلاف الطبيعي. اتكلموا بهدوء، ولو ده ما كانش حل ومش عارفين نوصل لحل وسط، في الحالات دي الموضوع أكبر من اختلاف في وجهات النظر، وممكن يحتاج لتدخل متخصص وحدود واضحة لحماية الطرف المتضرر. الخلاصة، يمكن انت مش محتاج ان شريك حياتك يتغير بالكامل، يمكن انت بس محتاج تفهمه بشكل افضل، يمكن هو كمان محتاجك تبقى شخص تاني. هو محتاج يعرف ازاي يوصل لك اللي جواه بطريقة تفهمها. افتكر ان الحب مش انك تعمل حاجات حلوة للشخص اللي بتحبه، الحب كمان انك تتعلم هو محتاج ايه، بيفهم ايه، بيحس بايه، وايه الطريقة اللي تخليه يحس بالامان معاك. لان في النهاية احنا مش بنتجوز علشان نعيش مع شخص بنحبه بس، احنا بنتجوز علشان نتعلم ازاي نعيش مع الشخص اللي بنحبه. وفي الحلقة الجاية هنتكلم عن حاجة بتعمل مشاكل ضخمة في بيوت كتير: مين المفروض يصرف، ومين مسؤول عن البيت، ومين المسؤول عن الاولاد، وهل فعلا في حاجة اسمها واجبات الراجل وواجبات الست، ولا الجواز الناجح محتاج تقسيم مختلف تماما للمسؤوليات. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل شير للفيديو علشان غيرك يستفيد. وحياة سوية مع اسلام انور، والسلام عليكم.